إذا السلام عليكم، مرحبا الإخوان مرة أخرى في التتمة ديال المراجعة ديال الوحدة الثانية. إذا كما سبق وشرت لي الأمس، إذا بقينا واحد السؤال بالنسبة لهذا التمرين هذا، دونك السؤال الأخير. إذا البارح درنا التصحيح ديال السؤال الأول، ودرنا لا ديسكريبسيون ديال هاد ديال لو دياغرام ديال الفارياسيون ديال كونتيتي دات دي ان اون فونكسيون دي طون، وتكلمنا على جي ان و اس ان و اس و جي دو شنو كنقصدو بكل وحده فيهم، وكيفاش كتكون الحاله ديال الاد دي ان في كل شكل. اذا بقينا السؤال الثاني اللي تيقول لنا في السؤال الثاني: représentée par un schéma légendé la phase qui suit la phase représentée عفوا dans la figure B de document. اذا هاد لا فاز بغاو لا فاز اللي تابعها او المرحله اللي تابعها هادي باعتبار 2 ان تساوي 6. شنو كيعني؟ كيعني بان خليه ثنائيه الصيغه الصبغيه فيها 6 ديال الصبغيات. هذا السؤال لطالما كيتكرر في الفروض وكتلقاو حتى في الامتحانات الوطنيه، ورغم الشرح ديال الاستاذ غالبا الا كتلقى التلاميذ كيخطاو فيه الوغ كو سؤال اللي هو بسيط، ما خصنيش نضيع فيه لي نوط نهائيا، ما خصنيش نضيع فيه نقيطات. غنتعرفوا على كيفاش غنجزو هاد الخليه هادي باعتبار ان 2 زين كتساوي 6، ونشوفوا حتى امثله اخرين، ما نشوفوش غير هاد الخليه ما نتليميتاوش بها. قبل بعدا الاخوان، هاد الخليه فاش منطور بعدا، فاش منطور هاد الخليه اش المرحله راه باينه. اشنو كنلاحظوا؟ الصبغيات كتموض على شكل استوائي. اذا هذه المرحله الاستوائيه بيان سور، الا كان عندي الصبغيات كتموضوا على شكل استوائي بهذا الشكل، هذه مرحله استوائيه. وانتم ديروا الرسوم بالطريقه باش كتحبوا نتوما، باش كتحبوا نتوما. المهم تكون الرسومات اللي هي واضحه. هنا الالياف الصبغيه، وهنا الالياف القطبيه. وهنا الا كان عندنا خليه حيوانيه راه كيكون هنا نجيمه او استر، ولا كانت خليه نباتيه راه كيكون واحد الفراغ اللي هو كيتسمى الكمه القطبيه. تيكون واحد الفراغ كيتسمى الكمه القطبيه او الكالوت بولير. اذا كاين لاستر عند الخليه الحيوانيه، وكاين الكالوت بولير عند الخليه النباتيه. اذا نمشيو نشوفوا لا ريبونس بالنسبه لهذا السؤال الثاني. اذا قلنا باعتبار 2 زين كتساوي 6. اذا الخليه فيها 6 ديال الصبغيات، ولكن الصبغيات ثنائيه. شنو تيعني الاخوان 2 زين كتساوي 6؟ عندنا 6 الصبغيات، مفهوم؟ عندنا 6 الصبغيات، ولكن واش الصبغيات بحال هكا؟ هادو راه نقولو 6 الصبغيات، مثلا 3 الصبغيات. لا ماشي عشوائيا، هنا قلنا 2 زين كتساوي 6. شنو تيعني؟ 6 الصبغيات على شكل ثنائيات. دونك غنديروها بهاد الطريقه. دونك 6 الصبغيات على شكل ثنائيات. دونك يكون الجوج الاولين، الزوج الاول، ثم ديروا الوان مختلفه، الزوج الثاني، ثم الزوج الثالث. انا درتو قد في لاطاي، نتوما تقدروا ديروا الوان مختلفه. اذا الا بغينا نوضعوا هادو على شكل استوائي شنو غنديروا؟ الا بغينا نوضعوا هاد الصبغيات على شكل استوائي، جوج ان كتساوي 6، غنديروا الزوج الاول، ثم الزوج الثاني، ثم الزوج الثالث. وكما تنشير لها ديما، نتوما تقدروا تبداو في الرسم. انا هنا كنستعمل المتاح عندي، كنديروا هما على شكل استوائي. الخليه على شكل استوائي، هما كيتوضعوا على شكل استوائي. ولكن ما بغاوش مرحله استوائيه، قال لنا عطينا هاد الصبغيات في المرحله الانفصاليه. دونك شنو غنديروا الاخوان؟ غنديروا خليه في المرحله الانفصاليه. شنو غيديروا هاد الصبغيات؟ غادي يتفرقوا لينا الصبغيات لي كروماتيد، غادي يتفرقوا من النصف. وبالتالي شنو غيكون الصبغي الاول ها الكروماتيد ديالو الاول، الكروماتيد الثاني، الصبغي الثاني الزوج ديالو قدو في لاطاي، ها الكروماتيد اللي من بعد ها هو حتى هو كذلك. ثم تيبقاو لينا في الاخير هنا ما قدنيش لي سباس الاخوان. كنظن انا فهمتوا انا شنو نقصد. انا نعيد هذا الرسم بشكل هو واضح بشويه لينا. دونك هذا الزوج الاول قد في لاطاي، الزوج الاول شفتوهم ها جوج الصبغيات الاولين. دونك غنمشي نديرو الزوج الثاني تيكون قد حتى هما في لاطاي.
ها الزوج الثالث. سي بيان، ها الخلية ديالنا، ها هما لي جيستير نديرو جاي معنا. إذا ها الزوج الأول الإخوان، ها الزوج الثاني، ها الزوج الثالث. هنا كنقول دوزين كتساوي 6. ما نديرش عشوائيا، غندير جوج صبغيات الاولين قد في لاطاي، وجوج صبغيات الثانيين، وجوج صبغيات الثالثين. ها هما تفرقوا لي كروماتيد او الصبيغيات. عندنا الصبغيه ينقسم الى النصف، كل صبيغي يذهب الى جانب من الخليه. فهم؟ هذه هي دوزين كتساوي 6 في المرحله الانفصاليه. نفترضوا قالنا دوزين كتساوي 4، نفس الشيء. الا قالنا دوزين كتساوي 4 غندير الصبغي الاول، الصبغي الثاني، الصبغي الاول، الصبغي الثاني تينفصلوا تجاه قطبي الخليه. غندير الصبغي الاول، الصبيغي الاول عفوا، الصبيغي الثاني، الصبيغي الاول، الصبيغي الثاني، او الكروماتيد. انا كنتكلم بالعربيه انا باش تفهموا اكثر. الصبيغي اللي هو الكروماتيد. ها هما الزوج الاول، الزوج الثاني. اذا دوزين كتساوي 4 شنو كيعني؟ ها هو دو كروموزوم قد دو كروموزوم قد دوزين كتساوي 4. فهم؟ نفترضوا مثلا قالوا لنا ان كتساوي 4. الا قالوا لنا ان كتساوي 4 غندير ان كتساوي 4 هنا. ماشي انا مفترض ان كتساوي 4 هنا، انا ماشي مطالب انني نديرهم قد في هذه الحاله. ندير اللي يعجبني لانها احاديه الصيغه الصبغيه ماشي على شكل ازواج. بينما الا قالوا لنا دوزين كتساوي 4 انا مفترض انني نديرهم على شكل ازواج. الا قلنا دوزين كتساوي 6 انا مفترض نديرهم على شكل ازواج اوسي. نتمنى ان الشرح يكون وصل لكم. الامر راه بسيط الاخوان. ما تحاولوا انكم ما تضيعوش هاد النقاط ديال هاد السؤال. الا قلنا دوزين كتساوي 6 نعرف غير المرحله كلها باش كتميز. المرحله الانفصاليه راه المرحله الانفصاليه دونك الصبيغيات راه تينفصلوا، كل واحد كيمشي الى جانب، وندير الالياف الصبغيه ديالي. فهم؟ الا قال لي في المرحله الاستوائيه راه نديرهم على شكل، المهم يكون على شكل استوائي ويكونوا ازواج. فهم؟ غير المهم النقاط ديال بحال هاد الاسئله ما تضيعوهمش. وهذا السؤال كما قلت راه كيتكرر غالبا في الامتحانات الوطنيه وتيكون حتى في الفروض محروسه. والله يوفق، والله المستعان. ونمر الى تمرين اخر دائما في مراجعه هذه الوحده الثانيه.